بيكم فيديو جديد من فيديوهاتنا. لسه مكملين مع بعض. هنتكلم النهارده مع بعض عن verb اسمه forget. طيب forget يعني ايه؟ forget يعني ينسى. طيب هي forget دي ايه اللي هنتكلم فيه؟ يعني ما خلاص forget يعني ينسى. لا بالراحه. forget لما يجي وراها to والinfinitive forget to والverb ما فيهوش زيادات، معنى كده ايه؟ معنى كده ان البني ادم ده نسي يعمل الحاجه بجد، نسيها خالص، نسي يعمل الواجب، نسي يذاكر، نسي مثلا يطفي على حاجه معينه، بجد نسي الفعل ده اصلا من بدايته. خلاص اتفقنا؟ زي مثلا لو احنا مثلا لو انت ستودنت وواقف في الكلاس، طيب فبتقول للتيتشر بتاعك I forgot to do my homework، انا بجد نسيت ان انا اعمل الواجب. كده انت عملت ايه؟ انت فعلا ناسي، انت فعلا ما عملتش الواجب ونسيته. حلو. طيب هي forget ممكن يبقى ليها معنى تاني. لو forget دي جه وراها verb فيه ing، معنى كده ايه؟ معنى كده ان البني ادم اللي واقف ده خلاص عمل الحاجه بس ناسي انه عملها. الكلام ده انا مش فاهم. بالراحه. عملت الواجب بس ناسي اصلا ان انت عملته ومتخيل ان انت ما عملتوش. مثال تاني، مثلا مامي طفت فعلا على البوتاجاز، مثلا قفلته بس هي ناسيه، هي بره متخيله ان هي ناسيه بس هي فعلا قفلته. خلاص اتفقنا؟ زي ايه؟ اقول I forget doing my homework. طيب يبقى ده كده عامل الحاجه وناسي ان هو عاملها اصلا. يبقى forget to والinfinitive معنى كده ان انت فعلا ناسي تعمل الحاجه وما عملتهاش من الاساس. forget وverb فيه ing معنى كده ان انت عامل الحاجه بس ناسي ان انت عملتها.